الو. ايوه، مين معايا؟ انا كريم اللي ساكن معاك في العماره، مش عارفاني ولا ايه؟ ايوه، عايز ايه يعني؟ هقولك عايز ايه. يا بنت شارع انا حبيتك وده مش ذنبي ولا ذنبك، ولاجئ عندي باب بيتك عشان قلبي يكون جنبك. بشوفك واقفة قدامي بلاقي قلبي حضن قلبي، عسل وخدود وعود مسنون، ده كوكتيل من نوع الفاخر. بطل جامد بأحلى عيون، جمالك جاب من الآخر. في قلبي انت رقم واحد وكله عندي في الآخر.